تصريح خطير من مدرب المنتخب الفرنسي تيري هنري يفاجئ به المنتخب المصري قبل مواجهة المنتخب الفرنسي، ويفاجئ نجم النادي الأهلي. شاهد ماذا قال. ولكن قبل أن نبدأ، لو أنت محب وسعيد بفوز المنتخب المصري فيرجع الإعجاب بهذا الفيديو، ولا تنسوا أن تعطر فمكم بذكر الله والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. بعد التأهل التاريخي للمنتخب المصري إلى المربع الذهبي من أولمبياد باريس بعد فوزه بركلات الترجيح على منتخب الباراغواي ليضرب موعدا في نصف النهائي مع صاحب الأرض والجمهور المنتخب الفرنسي، فقد دخل على الخط مدرب المنتخب الفرنسي تيري هنري وأدلى بتصريحات نقلتها الإذاعة الفرنسية وقال: لقد شاهدت مباريات المنتخب المصري في هذه البطولة، فهم يلعبون بخطة جيدة ويمتلكون مدرب من طراز عالمي ومتمرس في الأولمبياد، وهو المدرب البرازيلي ميكالي الذي فاز بالميدالية الأولمبية الذهبية بأولمبياد طوكيو. ولكن أكثر ما أعجبني في المنتخب المصري صراحة هو الحارس حمزة علاء الذي فعل المستحيل في هذه الأولمبياد، وكان سببا حقيقيا في تأهل المنتخب المصري إلى المربع الذهبي، وكان حاسما في التصدي لركلة جزاء أمام منتخب الباراغواي، فهو يمتلك مقاومات ومهارات عالية، فهو تم اختياره أفضل حارس مرمى في دور المجموعات، وهو يستحق ذلك. وأتمنى أن أشاهد هذا الحارس في الدوري الفرنسي قريبا. وهناك بعض اللاعبين أيضا الذين لفتوا انتباهي، منهم محمد النني وكوكا وزيزو وإبراهيم عادل. وهنا سنتوقف قليلا عند اللاعب إبراهيم عادل الذي أراه من أفضل لاعبين هذه البطولة، وينافس على الهداف مع سفيان رحيمي، فهذا اللاعب يمتلك إمكانيات لا بأس بها، وأندهش أن هذا اللاعب ما زال يلعب في الدوري المصري، فمكانه الحقيقي إحدى الدوريات الخمسة الكبرى. وأنصح إدارة أرسنال أن تشاهد هذا اللاعب المصري، لأنه سيكون خليفة محمد صلاح في الملاعب الإنجليزية. ومباراتنا ستكون مباراة صعبة للغاية أمام المنتخب المصري في نصف النهائي، لأن المنتخب المصري يلعب بشكل جيد سواء دفاعيا أو هجوميا. وفي النهاية لا تنسى الإعجاب بهذا الفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم جديدنا.